ودلوقتي مطلع الحاج عادل القيعي يتكلم في قصه ان مصلحه الاهلي تقتضي ان احنا نلعب الدوري. لحظه، امال طلعتوا امبارح ليه قلتوا ان الاخبار اللي طلعها في الجول واللي طلعها القاهره 24 حوالين توصيات شركه الكوره باستكمال الدوري ان الاخبار دي غير حقيقيه؟ ورئيس شركه الكوره السابق الحاج عادل القيعي بيطلع يقول نفس الكلام، وكابتن احمد شوبير بيطلع يقول نفس الكلام. ما تقولوا للناس ان احنا خدنا قرار غلط والرابطه ضحكت علينا والرابطه غفلتنا وفي الاخر لبسنا في الحيط. اطلعوا قولوا للناس كده عادي، ايه المشكله؟ مصر كلها شايفه كده. لا اصل جمهور المنافس هيحفل عليك. جمهور المنافس مين يا باشا؟ خلي البساط احمدي. انت اعطيت الدوري لبيراميدز وخلصت الدوري، دلوقتي هتمشوها بنغمه اصل معلش يا اخوانا الدوري لسه في الملعب. تنساش تحرك رجالك الالكترونيه وتحرك اليوتيوبرات بتوعك وتحرك الناس المستفيدين من قربهم من مجلس الاداره. تنسوش الناس دي مهمه، الحمله الاعلاميه مهمه، وافضل قول للناس كلام معين عشان الناس تصدقه، وافضل قول للناس مصلحه مصر ومصلحه البلد والضغوطات طب عملت كل ده ليه؟ طالما انت عارف انك مش هتسد. دخلت خناقه اكبر منك ليه؟ قيمت نفسك غلط ليه؟ انت كنت مقيم نفسك ان المنظومه كلها تتشقلب عشانك، ما حصلش. كنت مقيم نفسك وموقفك ان انا موقفي قانوني، وقعدت تقول اصل انا معايا خطابات ومعايا وفي الاخر مفيش. فيستك على الفاضي. لا اصل احنا دلوقتي نرجع نلعب عشان الخسائر الماديه، وانت ما شفتش بقرارك ده الخسائر الماديه من بعيد. الرؤيه عندك كاداره ما شفتش الخسائر الماديه من بعيد. ايه هو انت ماشي بالبركه؟ اصل انا خدت قرار النهارده وبكره ايه ده؟ تصدق التبعات بتاع القرار مش في صالحي؟ لا ده احنا كده عشوائيه. يعني سيبك من الموسم كله مزفلط جوه النادي، وسيبك ان الموسم كارثي وفي اخطاء اداريه كتير.